اليوم ان شاء الله غادي نحضر معكم عصير ممكن انكم تعتمدوه في رمضان، كيجي لذيذ ورائع وبمكونات يعني متوفرة في كل بيت. وندوزو لتحضير العصير. عندي باربة مسلوقة، وعندي تفاحة مقشرة ومقطعة، وغادي نضيف عليهم البرتقال، حبة البرتقال، وعندي بنانة حتى هي مقطعة ونضيفها عليهم. وهنا غادي نضيف عليهم الماء اللي سلقت فيه الباربة، الا ما بقالكمش ممكن تضيفوا الماء العادي. عندي لتر ديال الماء، وكنطحن المكونات ديالي كاملة. ممكن تطحنوه في مولينكس او mixeur. وانا هنايا ضفت معلقه ديال السكر. الا عندكم البرتقال الحلو بلا ما تضيفوه، واللي كيفضل الحلاوة يضيف له معلقه كبيرة، ولا على حسب الذوق. وهنايا العصير ديالي بعد ما وجد، كنتمنى تجربوه وينال الاعجاب ديالكم، وبالصحه والراحة.